السلام عليكم. كيف ما شفتوا معنا تحركات اللاعب المغربي سليم املاح، حنا ما كنطبلو حتى شي لاعب. اليوم كان سيء بشكل كبير، ضيع بزاف ديال الكرات، وهذه اللي ما معودش نشوفها على سليم املاح. سليم املاح كنتفرج فيه تقريبا كل مباراة، حنا عارفين كانت عنده اصابه مده طويله ويلاه رجع، ودائما سليم املاح كيكون فعال هجوميا وكيدافع بشكل جيد وقوي في الالتحامات ديالو، كيعرف كيفاش يفتك الكره. لكن اليوم ما كانش في النهار ديالو، المباراه كامله كانت محوره عند سليم املاح في الهدف اللي سجل وفي الهدف الثاني اللي كان غيسجلو لولا تدخل اللاعب وتحسب ليه اسيست، يعني هدف واسيست، من غيرهم ما كانش سليم املاح متوفق بشكل كبير في الاداء ديالو اليوم. دخول مهدي كارسيلا في الدقيقه 66، مهدي كارسيلا هرب عليه السن، وكنبقى نضحك ملي كنتفكر الايام اللي جبنا فيها المهدي كارسيلا. كنت من الناس اللي دعموه بشكل كبير، وكنت ديما كنخرج عيني في صحابي وكنقول لهم جبنا خليفه ميسي، لكن للاسف اختار طريقه المال. من بعد التالق ديالو في ستاندرد ليج اختار انه يمشي لروسيا لأونجي ويتبع مبارك بوصوفا وصامويل ايطو في ذاك الوقت، اختاروا الفلوس وللاسف ضاعت الموهبه ديال المهدي كارسيلا. كثره الاصابات عاوتاني ما خلاتوش يبرز الموهبه ديالو، شانه شان اسامه طنان. فدائما كنتذكر هذه اللقطه مع المهدي كارسيلا لانني كنت كنتفرج فيه بزاف في ديك الوقيته اللي كان متالق فيها، وكنت كنشوف الاهداف ديالو، ومع الصغر ديال السن دائما كنت كنشبهه بميسي المغرب الجديد. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. خليونا الراي ديالكم في التعليقات، ما تبخلوش علينا بالراي ديالكم. الناس اللي مازال ما مشتركاش معنا تشترك وتفعل الجرس باش يوصلها الجديد ديالنا دائما. شكرا لاي واحد كيدعم المحتوى ديالنا، وكيف العاده نشوفوا فيديو جديد مع اسد من اسود اطلس. السلام عليكم.